السلام عليكم شباب. اليوم جبت طيور جدة طيور. أزرق كسرة وراشد. من صاحبي جبتها. هاي طيرة حلوة. هاي الطيرة الثانية. هذا مالته مصيد. هاي طيرة بأحمر. شوي طيرة. هذا كحل قهوة. هذا الحيط ازرق. خل اطير لكم الشعل. وهاي الشعل. اطير لكم اصور لكم الخانات. البوصفر بياضة. الزواج جوابيات مكتوب. خطية أمه عفن. الزواج. هذا فرخ ترى. هذين بصار. هذا بينهم. هذا بينهم هذين خواته. هاي واحد وهذاك الثاني. هذا واحد وهذا الثاني خوات. هذا صغير. هذا صغير. هذا زواج. هذين الحبيبات مالتنا حيفوق السبيات ان شاء الله مالتنا. هاي التور مالتنا طبط البرج. بس الصبرة في الصبرة ده. هذه تنطلق انت. راح عندنا. راح يجي هنا. أظنها. تنطلق بوجهها خمسة طلعها بوجهها. ان شاء الله ما تطير. أو هذا هو المطيار لنا. جا حطيت هذا بعد ما يطير. هاي بصق هاي طير كمان. هاي في مطيار. خير وهلا باي. غير ان شاء الله.
هناك هناك. زين. هذا بعد موقف هذا بس هذا يرجع. هذا المهلوس صعب. نسي. هاي نسي. بس مطيار واحد كان طالع يكون تو. كانت تطير قسم واحد يصير قسمين. سعودات الصغار. الجو كلها جو ابيض وفراخ. هذا الجو لان اثنين بصارة بس ما يونس مثل ذاك. خاصة يكون ذن الخانات. بسم الله ما شاء الله. هذا ابن الحليوة. هاي الزواج الجو ما حطيت فيش قطع الفيديو. ذني اللي وانسان عامي ذني أول نسيب. بعدها بعدك زواج هزمت. يلا اقطعوا جايكم التوب. طلعتوا قبل زمان حله والله زي الفل.